شلونك استاذ؟ الله يخليك. والله انا كلش فرحان بجيتك. من ذوقك، اشكرك. يعني ايش قد انا معجب بك وش قد فرحان بك استاذ. اشكرك جدا، اشكرك. يعني انت من تطلع بالمسلسلات يعني قلبي يقوم يرجف، يعني اظل مقابل التلفزيون على مودك. شكرا شكرا لطفك. بلا زحمة، المنيو بدي اتعشى. بعيوني، بس استاذ الله يخليك، العشاء مالتك على حسابي. لا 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 لا، انا شاكر فضلك. لا لا ابد، لا تحكي ابد، لا تحكي ابد ابد ابد. فرحني الله يخليك. يعني مصر؟ مصر. يابا قبلت العزومة. اشكرك استاذ، بس عندي طلب صغيروني. شنو الطلب؟ ممكن اخذ snap وياك؟ اي ممكن، تفضل. حبيبي استاذ، راح يفرحون اهلي بس. يلا حبيبي استاذ. اشكرك يا ورده، اشكرك حبيبي. يلا تمام. شرفت حلوة قلبي، اشكرك. حلوة مو؟ بس المنيو على مود اتعشى. حلوة هي حلوة. بس خل انشر الصورة واجيب لك المنيو، تؤمر امر، بس انشرها للصورة. يلا ماشي. استاذ يلا راحت، هسه راح اجيب لك العشاء، تؤمر امر استاذ. يمك تدول الله. ايه ممكن. اهلا وسهلا، شرفتي شرفتي. يلا عيني اخوان، تعال تبنا تعال منا، تعال يلا حبيبي خذ صوره. شنو؟ يلا عيني يلا استاذ، هذول المتابعين مال المطعم، عندي 100,000 متابع، لان الصورة اللي اخذتها انا وياك نشرتها على الصفحة مال المطعم. يلا حبايبي، يلا عيني. يا بعد اتعشى سمح المتابعين. ثواني عيني اخوان، الصورة ب 2000 وال snap ب 5000، حضروا فلوس عيني. ولك انت ما تستحي؟ لا. شنو تقدم راسي؟ لا استاذ مو قدي يعني، بس يعني انت مهم مساعدة من عندك يعني، هم احنا ظروفنا شوي صعبة. عيب عليك، شنو انا جاي هنا انا دقيقة خل اقول لك، اسمعني. شنو؟ اسمعني استاذ، الصورة ب 2000 وال snap ب 5000. زين اجمع لي الفلوس كلها بالنص، نص لك ونص لي، شو تقول؟ ها؟ okay؟ يلا عيني حضروا الفلوس 2000. يلا عيني اخذ snap وطلعي. يلا حبايب، يلا ابويا، يلا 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 بسرعة بسرعة، snap واحد اخذيه. يلا عيني، يلا حبايبي، يلا. اقول لك إيه صار 5 سنابات محسوب، وسلفيات 2، كله محسوب وداعتك. يلا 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 عيني، يلا يلا عيني، اقول لك النوباني يوميا هنا يمك. هلا بيك استاذ، هلا بيك. بسرعة بسرعة، يلا بسرعة بسرعة، يلا روح. صوره واحدة لا اكثر ولا اقل. يلا عيني. عوف لي السكن خلاك وياك. ترى عادي ما منفعل، عادي كلش عادي. هو انا ايش قلت لك حتى تنفعل؟ شوف عيني، لك انا اكو موضوع يعني كلش قالقني، يعني انت من تقعد يم الناس يعني تعطيهم احساس انه انت غبي. يابا ترى هم الناس اغبياء، وكل من يباوع الناس بعين طبعه. ايه؟ بس هذا حكيك حلو، موزون مرتب. يا عيني، لك انا اخوك، يعني اريدك من اطلع قدام الناس افرح بيك، اخليك على راسي حبيبي. وين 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 وين؟ انت مو قلت لي اخليك على راسي. امشي اقعد امشي، هو يجي تخليني على راسك تقعد. طبعا والله ما اعرف شو تريد، ما اعرف. دقعد خلي افهمك اقعد، يعني ما معقولة يعني من تقعد ويا العالم وتحكي وياهم شوية ثقول. اي بسيطة. ثقلت. لك هو الثقل بهاي ددبها ددبها ددبها. طبعا راح تسودني، لو انا غبي لو انا غبي. هو انت الغبي، مبين انت الغبي.